وقضينا إليه ذلك الأمر أن هذه قلة أدب، هذه قلة أدب. أن تذهب إلى مكبر الصوت وأن تزيل الخيط، هذه قلة أدب. أنك تذهب إلى مكبر الصوت وتفصله عن الكهرباء، هذه قلة أدب تدفع ثمنها غاليا، لأنك ما استطعت أن تصبر. وأقول لكم لفتة مهمة جدا: تقرأ عليه البقرة والنساء يصبر. خذ معلومة عندك: تقرأ عليه البقرة والنساء يصبر. ولما علمنا بالسر، لما قال لا أريد مثنى وثلاث من النساء من الرجال، علمنا أنه لوطي ويأخذها إلى الفاحشة والدبر. فلما أتينا إلى آيات لوط وقوم لوط ما استطاع أن يصبر. تخصص الآيات مهم جدا. حينما تسلطها على النوع، حينما تسلطها على النوع والجنس، تؤثر فيه فيهتز بإذن الله. ومنه يعلم قوة التشخيص تساعد في رسم الحالة ونوعها بإذن الله حتى تعطيها ما يناسبه حتى تهتز. فهنا السر الآن يتجلى لك عيانا. ذهب وأوقف، فصل الكهرباء حتى لا يسمع ذاك الصوت الذي فيه آيات خاصة بجنسه وبنوعه وبقومه بفاحشته وظلمه، فهي تهزه هزا تؤذيه من جهة وقد يهتدي بها من معه من جهة أخرى. فما كان منه إلا أن حاول أن يضجع على أصابعه في آذانه حتى يسمع، لكن الصوت عالي. ومنه يعلم كذلك رفع الصوت بالقرآن بالصوت الجوهري بالتأثر بالخشوع له تأثير أيضا بفضل الله جل وعلا. إذن لابد أن تكون معي بإذن الله تعالى بعلم بفقه بدراسة بفضل الله جل وعلا حتى تتبين لك الأمور. لابد أن نواصل السير بآيات تناسبه. أجلها وأعظمها الآن هي آيات التي أنزلها الله جل وعلا في قوم لوط تبين خبثهم فاحشتهم. وأشد عذاب نزل على قوم لوط. رفعهم الله جل وعلا إلى السماء حتى سمع كلاب نباحهم، ثم خسف بهم وجعل عاليهم سافلهم وأتبعهم الله جل وعلا بحجارة. هذا هو عذاب قوم لوط الذين أتوا الذكران من العالمين، الذين جعلوا الشذوذ سنة وسيرة، جعلوا عورة الرجال حلا والعياذ بالله. نعم، خلق الله جل وعلا من كل زوجين اثنين